Alors نشوفوا كيفاش l'élève غادي télécharger le devoir وكيفاش غيجاوب عليه وغادي يرجعوا لا ماتريس. دونك tout simplement كنمشيو للنافيغاتور ديالنا soit sur tablette ولا هذا ولا تليفون بورتابل. ابري كنمشي للنافيغاتور ديالنا كنفتح لو سيت ipse-learning.ma. par la suite كنمشي للكور اللي حطات ليا فيه لا ماتريس لو devoir. ابري كنمشي كليكي جوست على لو نون ديالو. باغ اكزومبل هنا لو devoir اللي عندنا devoir du jour كنكليكي عليه. Par la suite كيعطيني des informations خاصين بهذاك le devoir. Donc اول حاجه كنلقى le nom ديالو devoir du jour. Par la suite كنلقى واحد le fichier واحد l'icône ديال fichier bleu. Ça veut dire هذاك le fichier c'est un fichier Word. الا كان عندي Excel غيكون عندي bleu vert, الا كان PowerPoint غيكون عندي bleu orange و devant هذاك l'icône اللي بالزرق راه كيكون عندنا le nom ديالو. Donc هذا le fichier Word سميتو fichier 15 exercice utilisé les touches des lettres accentuées E et E.docs. Donc après عندنا statut de remise. اول اوبسيون عندنا فيها statut des travaux remise. Donc aucun tentative يعني اللي باقي ما رسلت حتى حاجه لا ميتريس ديالو. statut de l'évaluation non évalué لا ميتريس مازال ما صحاتليش. par la suite عندنا date de remise samedi 25 يعني الدات ليميتي باش l'élève يرجع لو devoir ديالو حتى لساندي. وهنا عندنا طون ريستون 6 جور. ça veut dire l'élève عنده 6 ايام يرجع فيها لو طرافاي. ça peut être الا ما شافوش اليوم يشوفوا غدا. ليسونسيال انه ما يفوتش هذوك لي 6 جور. Après, on a ajouté un travail. Ajouter un travail, on va voir à quoi sert. Donc, la première des choses, l'élève souhaite télécharger le travail. Donc, on clique sur le fichier 15. Il y a qui a des téléchargements. On a la barre de notification qui va lier le travail. Donc, on a clique sur voilà. هنا واحد l'information اللي très importante هي ان l'élève ضروري ما يكون عنده في الطابلت ديالو ولا التليفون ديالو دي ابليكاسيون كيقراو لينا لي فيشي وورد. تو سامبلومون باش ينستاليهم غيمشي بلاي ستور وغيكتب وورد ولا تيليشارجي وورد ولا كاين بليزيور ابليكاسيون في بلاي ستور وتيليشارجي وحده في هذوك. دونك هنا اون فوا كنكليكي على لو طرافاي بليتو على الدوفوار كيفتح ليا هنايا كيعطيني واحد فenêtre دو ديالوغ كي دوموندي مني هنا ابليكاسيون بغيت نمسح بها. دونك انايا هنا عندي WPS اوفيس وورد دوكس MT تكست فيور. انا غنكليكي سولمون على وورد. فوالا غيفتح ليا لو دوكيمون اللي خصني نجاوب عليه ونرجعو لا ماتريس. دونك اول حاجه قبل ما نبدا ما عنديش لا ما انني نبدا نكتب لان كيكون واحد ستيلي هنا الفوق ديزاكتيفي. باش ناكتيفي تو سامبلومون كنكليكي في مكتوب عندي هاد لا فراز ليكتور سول vous ne pouvez pas enregistrer. كنكليكي على هذيك لا فراز. اين فوا كنكليكي عليها كيطلع ليا واحد لا فenêtre صغيره. كنكليكي على لوبسيون enregistrer une copie. دونك كنكليكي على لوبسيون enregistrer une copie. هنا كيعطيوني emplacement فين كيقول لي فين بغيتي enregistrer هذاك لو طرافاي. انا باغ ديفو غنenregistrer في سيت اباري. ça veut dire يا بورطابل يا تابلت. وهنا كنختار لو دوسي اللي خصني نعقل عليه باغ لا سويت فين حطيته. باغ اكزومبل انا غنكليكي على داونلود فوالا وغندير enregistrer. هنا قبل ما ندير enregistrer غنبدل ليه لو نو كوم سا نعقل على لو devoir و لو نون ديالو. هنا سي بريفيرابل نكتب غير لو نون اي لو برينون ديال ليليف. نون برينون باش لو طون ليليف اللي غيرجع يتيليشارجي يعرفوا جوست من لو نون اي لو برينون. ابري كندير انغيستري. دابا الا لاحظتوا راه الستيلي راه اكتيفي. دابا نقدر نبدا نكتب ونخدم في هذاك الدوفوار وندير كاع نجاوب على كاع الاسئله اللي فيه. باغ لا سويت كنرجع لهاد لي 3 بوين اللي عندي هنايا الفوق على اليمين. هنا كيعطيني دي زوبسيون. هنا ندير انغيستري يعني كاع لي موديفيكاسيون اللي كتبت وكاع لي زيليمون اللي خرجت في داك الدوفوار كنديرهم انغيستري. كوم سا كيت انغيستري لي داكشي كامل ما يمشيش ليا لو دوفوار فيد عند لا ميتريس. دونك خاصني ضروري من انغيستري هاد ليطاب. دونك كنكليكي على هاد لي 3 بوين ابري كندير انغيستري وكنخرج من هاد لا بارتي. كنرجع للنافيغاتور ديالي. ميتنون غادي نمشي لاجوتي ان طرافاي. هنا في هاد الوقيته غنستعمل هذاك لو بوطون. دونك اجوتي ان طرافاي كيفتح ليا اون نوفيل باج مكتوبه فيها
واحد quelques boutons ولا quelques options. كيمشي لأول option اللي عندي فوق من الفيشي على اليسار ديالي. دونك هنايا أول option كنكليكي عليها. après كندير choisir un fichier. après هنا كيقول لي مناش بغيتي اختار هذاك لو فيشي. انا لو فيشي ديجا عندي dans un dossier سميتو داونلود. دونك انا لو طرافاي اللي غندير غنمشي نقلب عليه. دونك غنكليكي على هاد لو دوسي فيشي اللي عندي هنايا على الاكستريم ديال اليمين. باغ لا سويت كيفتح ليا كاع لي فيشي. هو اوتوماتيكمون غنلقاه هنايا الفوق، غنلقاه هو الاول عندي بلاصي هنايا. باغ اكزومبل هو هذا. الا ما بانش ليا كنمشي نرجع لهاد لي زوبسيون اللي عندي هنايا الفوق على اليسار، هاد لي 3 تيغي كنكليكي عليهم. هنا كيفتح ليا لي فيشي كاع اللي عندي في البورطابل ديالي. دونك انا الا بغيت نقلب على لي فيشي اللي عندي انترن ديال البورطابل ماشي سور درايف ولا في شي بلايص اخرين، كنمشي لجيستيونير دي فيشي. جيستيونير دي فيشي. ابري كنمشي نقلب على لو دوسيي. باغ اكزومبل لو دوسيي عندي هو داونلود. ابري كنلقى لو نون، كنلقاه ديما لو فيشي كيكون بلاصي هو لو بروميير. دونك غير كنسيليكسيونيه و ابري كندير اوكي. فوالا. دونك فيشي هنا حدا لو بوطون راه كيبان عندي لو نون ديالو بوين دوكس. ابري كنجي لهاد لو بوطون اللي عندي اون با كندير ديبوزي سو فيشي. فوالا. دونك ها هو لو فيشي. دابا اللي عليا انني غير ندير ليه انغوجيستري. فوالا. دونك لو فيشي il est enregistré وترسل لا ميتريس. هنا كنلقى في ستاتيو دي ترافو رومي كنلقى راه ولات عندي اون فير رومي بور ايفالواسيون. دونك لو ترافاي مشى عند لا ميتريس باش ايفالوي. دونك انا غندير ليطاب ديال ليفالواسيون وغادي نشوفوا ليليف اشنو غادي يوصل عنده باغ لا سويت. الوغ ليليف مي اكطواليزي لا باج ديالو غيبان لي ان الستاتيو دو ليفالواسيون ولا مكتوب فيها نوتي. باغ لا سويت غيهبط لا بارتي فيدباك غيلقى لا نوت ايفالوي لو غيلقى لا دات ديال ليفالواسيون و اوسي غيلقى واحد لو فيدباك. دونك فوالا هادو هما لي زيتاب لي ليليف خصهم يديرهم باش يرجع لو طرافاي لا ميتريس ديالو.